يديرون الأزمات التي أحيانا هم يصنعونها، يعني أحيانا هم يصنعون أزمات وأحيانا تكون الأزمة موجودة على قارعة الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة من حلف بغداد وحتى ناتو الشرق الأوسط. ما الذي تريده أمريكا وما الذي سيرد به السعوديون والعرب؟ حلقة جديدة نقرأها عليكم بعد كل هذا اللغط والتصورات والكلام عن ناتو الشرق الأوسط الذي سيعلن قريبا، والناتو العربي وخلافه، وما صرح به، النقاط التي صرح بها ملك الأردن الملك عبد الله. في الحقيقة فكرة التحالف، مبدأ التحالف كمبدأ، يعني مبدأ مطلوب يعني لكل الدول، وما في دول صغرى أو عظمى من الولايات المتحدة الأمريكية وحتى أصغر دولة مسجلة في الأمم المتحدة إلا وتسعى أن يكون لديها تحالفاتها ويكون لديها توازناتها، والدول تقاس بقدرتها على الحشد والتحالف. فالفكرة من جهة المبدأ أنه يكون عندك تحالفات دولية أو إقليمية فكرة ممتازة، لكن بشرط أن تكون هذه التحالفات تلبي مصالحك، تلبي حدود الأمن الإقليمي والقومي والوطني لك، وتبني لك مستقبل أفضل، لا على المستوى الأمني ولا على مستوى التنمية الاقتصادية. هذه من جهة المبدأ ومن جهة الفكرة العامة. تاريخيا كان الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا دعموا بعد الحرب العالمية الثانية، وفي عز الحرب الباردة التي تلت الحرب العالمية الثانية ما بين المعسكر الشرقي اللي كان يمثله الاتحاد السوفيتي والمعسكر الغربي اللي كانت تمثله الولايات المتحدة الأمريكية ومعها الناتو، دعمت إنشاء ما كان يسمى بحلف بغداد. حلف بغداد دعمته الولايات المتحدة الأمريكية ورعته بريطانيا، عقد في عام 1955 بداية بين العراق وتركيا أيام حكومة نور السعيد، ثم انضمت إليه باكستان وإيران وتركيا بوجود وبرعاية وبدعم من الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا. هذا الحلف أنشئ في البداية لدحر النظام أو التمدد الشيوعي اللي كان حاصل في تلك الأيام. كان في إيران الشاه، وكان في باكستان، وكان في مملكة العراق، وكان في تركيا اللي انضمت فيما بعد لحلف الناتو. فالفكرة كانت هي لمصلحة أمريكية عامة تامة لدحر المعسكر الشيوعي الذي يتمدد باتجاه الشرق. في الحقيقة أنه هذا الحلف ولد ميتا ولم ينفع، يعني فالتمدد الشيوعي حصل في سوريا وفي العراق نفسه بعد حكومة عبد الكريم قاسم في عام 58 وعام 59، وأيضا في اليمن الجنوبي وقتها، وبالتالي وصل وتمدد أيضا إلى مصر وإلى السودان في تلك الفترة. إضافة إلى ذلك أنه حلف بغداد في تلك الفترة حصلت الحرب الهندية الباكستانية، ولم يكن للحلف أي دور في الدفاع عن باكستان. كان الحلف هو يتكلم على الدفاع والأمن ومنظومة الدفاع لكل هذه الدول المتعاقدة في التحالف، لكنه لم ينجح للظروف التي ذكرتها ولظروف أخرى تاريخية ليس سبيل حديثها الآن. حلف الناتو الجديد الذي نسمع عنه في وسائل الإعلام الأمريكية والغربية والعربية والإسرائيلية يتكلم عن حلف فيه الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل من جهة، والدول العربية مصر والسعودية ودول الخليج والعراق والأردن وخلافه. هذا مجرد كلام، أفكار، والأفكار في السياسة تباع وتشترى وتتداول وتوضع على الطاولة، ومو معنى أنه وجود أي أفكار، يعني في السياسة لا ترفض فكرة من البداية، لا، تعاطى معها وقلبها يمين وشمال واسأل،
وضع سيناريوهاتها. وبالتالي ففكرة التحالف إذا كانت واضحة محدداتها وقدراتها والعدو المشترك ومحدداتها الأمنية والإقليمية وكيف تتوجه وكيف تتحرك والستاندرز للجيوش وقيادة موحدة وكذا، فكرة جميلة جدا، يعني على الورق فكرة جميلة جدا، لكن في الواقع صعبة جدا. في المملكة العربية السعودية اللي هي أنا أعتقد أنها ميزان ورمانة ميزان التحالفات، كانت أو كادت أو هي بالفعل أكثر دولة ربما في العصر الحديث بعد الولايات المتحدة الأمريكية كان عندها قدرة على الحشد وعلى إجراء التحالفات. وأبدى لكم، وكانت كل التحالفات اللي تعقدها دولة مثل المملكة العربية السعودية نابعة من مصلحتها الوطنية ومن مصلحتها العربية والإقليمية للمنطقة عموما. فإحنا شفنا في تلك الفترة كان أيام الملك فهد، أيام عام 1990 عندما غزا العراق الكويت، بل قبلها عام 1968 أيام عبد الكريم قاسم تقريبا كان في اعتداء من العراق على الكويت وفعلت، وكانت السعودية من الدول المؤسسة لاتفاقية الدفاع العربي المشترك في جامعة الدول العربية، وذهب الجيش السعودي والمصري على حدود الكويت في تلك الفترة. بعدها عام 1990 كان في تحالف دولي عقدته المملكة العربية السعودية من 33 دولة في وقت عاصفة الصحراء. قبلها أيضا كان هناك في تحالف لدول مجلس التعاون الخليجي، واللي كان نواته قوات درع الجزيرة. هذا المجلس اللي صمد طوال الفترة منذ بداية الثمانينات وحتى يومنا هذا، وعنده حد أدنى على الأقل ما بين دول مجلس التعاون الخليجي لردع أي اعتداء خارجي. بعد ذلك يعني حدثت يعني حتى في فترة قريبة كان التحالف العالمي اللي شكلوا ولي العهد مكون من 47 دولة إسلامية، التحالف العالمي ضد الإرهاب، اللي أعلنوا ولي العهد السعودي يمكن في 2015 2016 في هذا الحدود. وكان هذا التحالف عامل مهم جدا في ردع تمدد داعش وتمدد الميليشيات الشيعية من جهة الشمال السعودي، وكان أيضا عدم أخذ قضية عادلة لنوايا باطلة. كان الهدف في تلك الفترة كان في نهاية حكم الرئيس أوباما تعليق مشذب الإرهاب بالدول العربية وتحديدا بالمملكة العربية السعودية ومصر، خصوصا أنه جاء بعد الربيع العربي. بعد ذلك أيضا أطلقت المملكة العربية السعودية التحالف العربي المكون من 12 دولة، التحالف العربي لدعم الشرعية في اليمن، وصدرت به قرارات للأمم المتحدة. بعد أيضا كان استقبال الرئيس الأمريكي ترامب، كان من تقريبا موجود 56 دولة إسلامية عربية في مقابل الرئيس رئيس أعظم دولة أو أقوى دولة في هذا العصر الولايات المتحدة الأمريكية. على أساس كذا أنا أقول المملكة العربية السعودية هي نقطة أو رمانة الميزان في عملية التحالفات، لكنها عبر التاريخ ما تنخرط في دائما ما تكون متأنية، ما تنخرط في تحالفات دولية أو منظومات دولية إلا إذا أمنت وعرفت أنه هذا التحالف مصالحها فيه واضحة ومحددة، وقادر هذا التحالف أن يكون يعني مدافعا ومظلة تستطيع منها المملكة العربية السعودية وأشقائها العرب أنهم يتحركون من خلال هذا التحالف. إذن فإحنا عندنا في تجربة دولية تحالف بغداد، وفي تجارب محلية. الدول العربية حقيقة يعني، وعلى سبيل المثال مصر والسعودية بيجرون دائما مناورات مع الأردن، السعودية والإمارات، ففي تعاون عسكري، وحتى هذا التعاون العسكري أحيانا بيمتد إلى تمارين دولية مع دول الناتو، مع الولايات المتحدة الأمريكية، مع
اليونان، مع كذا، أيضا في بالنسبة للدول اللي موجودة أو لها علاقات مع إسرائيل أيضا لها تمارين عسكرية واتفاقيات في الطريق شبه دفاعية أو دفاعية أو مظلات دفاعية عن الأمن أو عن الأجواء أو كذا، مظلات دفاع جوي. طيب، ما الذي تريده أمريكا ولماذا في هذا الوقت؟ شوف، الأمريكان عبر التاريخ كما يقول كيسنجر يديرون الأزمات التي أحيانا هم يصنعونها، يعني أحيانا هم يصنعون أزمات أحيانا، وأحيانا تكون الأزمة موجودة على قارعة الطريق، يديرون الأزمات ولا يحلونها أبدا. الأمريكان تحركوا بعد أن غفلوا عن المنطقة فترة من الزمن. هذه الغفلة التي تقريبا كانت بعد 11 سبتمبر، يعني بدأ الانحراف الأمريكي عن ذلك، ووصولا للحرب الروسية الأوكرانية الحالية اللي أبدت فيها السعودية ومصر والإمارات ودول المنطقة كاملة حيادا وتوازنا رائعا. يعني لم تعطي كروتها كاملة للولايات المتحدة الأمريكية والغرب، وأيضا لم تؤيد روسيا، وتمتعت بعلاقات مع روسيا ومع الصين اللي تنامت هذه العلاقات من بعد 11 سبتمبر إلى يومنا هذا، حتى أصبح التبادل التجاري للصين مع الدول العربية بما فيها المملكة العربية السعودية ومصر والإمارات أضعاف التبادل التجاري مع الولايات المتحدة ومع الغرب. فبالتالي نجد أنه في هدف للولايات المتحدة الأمريكية إزاحة هذا التوازن والحياد العربي باتجاه الغرب لاستخدامه فيما بعد في هذه وجهة النظر الأمريكية، لاستخدامه فيما بعد في الحرب الروسية الأوكرانية، أو في فكرة قديمة موجودة عند الأمريكان، وهي خلق حزام أخضر يمتد من تركستان الشرقية من جهة الإيغور، مرورا بطالبان، مرورا بإيران، مرورا بالعراق، مرورا بسوريا، وصولا للأردن. هذا الحزام الأخضر الهدف منه، هذا الأمريكان، أنا بقول لك بقرأ كيف يفكر العقل الأمريكي في هذه المنطقة. الهدف منه محاصرة النفوذ الصيني والروسي من التسلل إلى المنطقة، وعدم وضع هذا الحاجز الأخضر اللي هو الإسلامي بين قوسين، عدم وضعه في توائم بشكل منسق. يعني تجد اللعب على الطائفية فيه إيران، فيه ميليشيات شيعية، بجنبها طالبان، بجنبها داعش. يبدو لي أنه الناتو والولايات المتحدة الأمريكية تسعى إلى تكرار التجربة في عام 79 لأجل وضعه في مواجهة روسيا والصين. كيف هم يوائموا هذا الخط الأخضر أو السد الأخضر بحيث أن يكون منيعا ضد روسيا والصين، هذا هو التحدي المقابل لهم، وأن لا يكون منسجما مع ذاته. يعني يكون طالبان ضد إيران، داعش ضد الميليشيات الشيعية، ميليشيات سنية، تنظيمات، وبالتالي هذا بالنسبة لهم تحدي. 3، يرى الأمريكان أنه استخدام فزاعة إيران، خصوصا أنه يبدو لي أنه إيران على عتبة السلاح النووي، فاستخدام فزاعة إيران في المنطقة لأجل دفع الدول العربية من جهة إلى مظلات أمنية ومظلات تحالفات دولية، خصوصا أنه الخوف الرئيسي الذي تشعر به الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل ليس من إيران ذاتها. اتركوكم من كل الضربات والاغتيالات التي تحدث. نعم، هم يريدون أن يعطلون السلاح النووي في إيران، لكنه المشكلة الحقيقية ليست في السلاح النووي الإيراني. المشكلة الحقيقية التي
يعرفها الغرب وسمعها من أكثر من تصريح من مسؤول سعودي ومن مسؤول عربي، إنه هذا حصول إيران على سلاح نووي أو إنها أصبحت على العتبة يفتح المجال واسعا لوجود قوة نووية ثالثة في المملكة العربية السعودية أو في مصر أو في تركيا أو في غيرها من الدول. فبالتالي هدف يعني من ضمن أهداف هذا الناتو الشرق أوسطي تطمين تلك الدول من جهة أنه لا تسعون في هذا الاتجاه، وإحنا حنكون مظلة يعني حامية إلى ذلك أو حامية من ذلك. كمان في نقطة رابعة بتقول إنه وضع الدول العربية والدول الخليجية إيش أسميه كيس ملاكمة، بحيث إنه الضربات يعني اللي ما بين إيران وإسرائيل تكون على الساحة العربية. وهذا ما نشاهده في العراق، يعني إيران تضرب في العراق وإسرائيل تضرب في العراق وأمريكا تضرب في العراق. في سوريا نفس الوضع يحدث. يراد أن يتكرر هذا المشهد في مجلس التعاون الخليجي، في دول مجلس التعاون الخليجي وفي مصر. فبالتالي يعني وضع إيران وإسرائيل كركيزتين، استخدامهما كفزاعة، أيضا وضع الدول العربية ككيس ملاكمة يتلقى الضربات فقط، وبالتالي وضعهم تحت مظلة. لكن هذه المظلة مثل ما يقال، يعني كان في مقولة الرئيس المصري الراحل: المتغطي بالأمريكان عريان. هذا اللي التصور القراءة الأولية لما الذي تريده أمريكا ولماذا. خلينا نشوف ما الذي سيقوله السعوديون والدول العربية لهذه الفكرة عموما. أولا احنا اتفقنا أنه الأفكار في السياسة تتداول، لكن كونك تشتريها هذا موضوع ثاني. أنا أتداولها وأعرضها وأعمل لها فيتنج وأعمل لها تشذيب حتى تكون مواتية لي، وحتى أنا ألعب فيها أيضا مع الدول الكبرى. أولا الدول العربية وعلى رأسها المملكة العربية السعودية ومصر متمسكين تماما بعلاقات متوازنة مع الشرق والغرب، ومن ضمنهم الولايات المتحدة الأمريكية. يعني متمسكين بعلاقات متوازنة مع روسيا ومع الصين ومع الولايات المتحدة. الشيء الثاني أنه سيقول السعوديون والدول العربية أنه لدينا تحالف أصلا قائم، اللي هو تحالف الدول العربية ضد لإعادة الشرعية في اليمن. هذا التحالف لم تدعمه لا الولايات المتحدة الأمريكية ولا دول الناتو ولا الغرب، بالعكس. يعني هذا التحالف القائم أصلا اللي بالإمكان أنه نؤسس عليه تحالفات أخرى، أيضا تعرض إلى يعني شتى أنواع محاولة الإفشال من الولايات المتحدة الأمريكية ومن بريطانيا تحديدا ومن فرنسا. فبالتالي احنا لدينا في الأساس تحالف عقدته المملكة العربية السعودية. الشيء الثالث، ما هي الضمانات التي سيقدمها؟ هذا يتوقف على ما الضمانات التي ستقدمها الولايات المتحدة الأمريكية للدول العربية. ما الضمانات التي ستقدمها الولايات المتحدة للدول العربية؟ يعني ترى أنا بعض المحللين وبعض البرامج السياسية تتعامل مع الدول العربية ومع السعودية ومصر والإمارات وكأنه هذولا يعني لسه أيتام أو لسه أطفال صغار. الدول العربية وعلى رأسهم المملكة العربية السعودية ومصر، وتحديدا محور الاعتدال العربي، شب عن الطوق وأصبح قادرا على أن يقول كلمته، وهذا ثبت في مرات كثيرة. بس إحنا نحاول إنه إحنا نكسر في مجاديفنا ونقول إنه الدول العربية فقدت وكذا. لا، ثق تماما إنه التحالف العربي اللي نواته السعودية ومصر والإمارات والبحرين، وتحديدا أتكلم على السعودية ومصر، قادرين على إنهم يطرحوا على الطاولة ما الذي يريدونه هم من الأمريكان. الناتو الشرق الأوسط أو الناتو العربي، إحنا مع الفكرة
لكن خلينا نطرح أسئلتنا أيضا. هل سيضمن الأمريكان بهذا الناتو إزالة الميليشيات الإيرانية الإرهابية من العراق ومن سوريا ومن لبنان ومن اليمن؟ هل سيضمن الأمريكان عدم حصول إيران على السلاح النووي؟ هل سيضمن؟ هذه كلها أسئلة سوف تطرح على طاولة الرئيس الأمريكي بايدن عند لقائه في منتصف هذا الشهر. هل سيرغم الأمريكان إسرائيل على تنفيذ قرارات الأمم المتحدة الخاصة بدولة فلسطين وتأسيس دولة فلسطين وعاصمتها القدس الشرقية؟ هل سيعطي الأمريكان التكنولوجيا والسلاح كما تعطيه لنا الصين وروسيا؟ هل سينقل الأمريكان التكنولوجيا والتقنية والمعرفة للسعودية وللدول العربية كما أم أنهم سوف يتحكمون في ذلك ويبدأوا يدخلوك في موضوع الكونغرس ووافقوا ما وافقوا في حقوق الإنسان وفي القيم اليسارية؟ هل سيمنح الأمريكان ذلك الدول العربية دون إرغام الأنظمة في المنطقة العربية على تبني قيم لا تتفق لا مع دينها ولا مع قيمها ولا مع أخلاقها، مثل المثلية، مثل بعض القيم اليسارية، مثل بعض الكذا؟ فإحنا أمام إشكالية إنه عدم ثقة بالحليف الأمريكي، عدم ثقة. إحنا شفنا الأمريكان في بلد يعني واسع مثل المملكة العربية السعودية كان عندهم بطاريتين كانت رمزية، راحوا سحبوها الأمريكان من أجل إعطاء رسالة لإيران وللحوثيين إنكم اضربوا في المملكة العربية السعودية. السعوديين غطوا هذه البطاريات ولديهم مشتروات في الدفاع الجوي، أنظمة صينية وأنظمة فرنسية، من ضمنها أنظمة صينية لإحراق المسيرات اللي هي ديرتي تكنولوجي بأجهزة الليزر وبخلافها. هل المطلوب يعني السؤال إنه تبقى إيران نووية أن يقتنع العرب والسعودية تحديدا، واللي رفضت هذا الشيء من البداية، قالت متى ما كانت إيران نووية فسنحصل على هذا السلاح بأسرع وقت ممكن؟ هل المطلوب أنه إيران تكون دولة نووية ونعترف بذلك في مقابل مظلة أمنية ليس فيها التزامات من الولايات المتحدة الأمريكية ومن الناتو؟ كل هذه الأسئلة سوف تطرحها السعودية ويطرحها الدول العربية وتطرحها مصر ويطرحها كل الفرقاء في المنطقة. ولذلك كانت جولة الأمير محمد بن سلمان في ضمن هذا الإطار. ولذلك حتى موضوع فزاعة إيران السعوديون صرحوا بذلك أنه متى ما حصلت إيران على سلاح نووي سوف نحصل عليه. والتحالف العربي قمع إيران في اليمن وفي لبنان وحاصرها في لبنان ويجذب العراق باتجاه محيطه الوطني، قادر على أنه يعمل يعني أشياء كثيرة، بل أنه حتى أنه وجود إيران حتى أنا قادر أني أنا أفتح مفاوضات مع إيران. وشفنا الرئيس العراقي كم مرة يجي المملكة العربية السعودية، كم مرة يروح لإيران، كم مرة كذا. فدول المنطقة يعني استخدام الغرب والولايات المتحدة الأمريكية إيران كفزاعة، هذه بالنسبة للمملكة العربية السعودية ما عادها مقبولة، لأنها قادرة على التعامل مع الوضع الموجود في المنطقة سواء عسكريا سواء سياسيا. وإيران يعني لطالما طلبت من المملكة العربية السعودية، وهذا كمان يعني مش تزكية لإيران، هذه لعانة منها أيضا وشراء للوقت، لا من السعودية ولا من إيران. وبنلعب سياسة وبنلعب سياسة ناعمة وبسياسة خشنة. فالدول العربية سوف تقول يعني في رأيي، وهذه قراءة أنا ما عندي معلومات، أنا أتكلم، عندنا تحالف دعم الشرعية، نوافق على ناتو عربي
وفق اتفاقية الدفاع العربي المشترك، وفق اتفاقية دول مجلس التعاون، وفق اتفاقية التحالف الإسلامي لمكافحة الإرهاب، وفق مؤتمرات قمم مكة الثلاث الخليجية والعربية والإسلامية، ووفق عدة مقررات في ذلك. ادعموا ناتو عربي قوي أنتم يا الدول الغربية والولايات المتحدة الأمريكية والكذا، ليكون هذا الناتو قادرا على التحالف سواء مع الناتو الغربي أو مع أي ناتو آخر، إما أنه أنت في ذات الوقت لا تسعى إلى تقوية ناتو عربي، لا تسعى إلى تقوية التحالف العربي اللي قادته المملكة العربية السعودية، بل وتحاربه، لا في الأمم المتحدة ولا في حقوق الإنسان ولا في منظمة الصليب الدولي ولا في وتركب تحالف بالطريقة التي أنت تريدها. أنا واثق أنه المملكة العربية السعودية ومصر والدول العربية أيضا لن تنزلق في تحالف لا يضمن الحد الأدنى من مصالحها. حتى لو كان عندنا عدو مشترك اللي هو إيران ما عندنا مشكلة، وأنا سبق أنه قلت أنه السعودية ودول الخليج لن تحارب إيران بالنيابة عن العالم. احنا ممكن نخوض حرب مع إيران وإن شاء الله ما نخوضها ولا تخوضها المنطقة، لأنه هذا في الأساس مضر بالمنطقة، لكن لن نكون إحنا يعني حصان طروادة. موضوع الطاقة والنفط في الخليج ليس، وثبت في خلال الأزمة هذه في السعودية وفي الخليج، ثبت في خلال أزمة الحرب الروسية الأوكرانية، إنه ليس شيئا يخص المنطقة فقط، بل يخص اقتصاد العالم أجمع. فبالتالي أمن المنطقة يهم العالم أجمع، وبالتالي لا يمكن استخدامنا كدرع أو استخدامنا كحصان طروادة في حرب مع إيران، حتى لو كنا نعرف أن هذه الحرب نحن المنتصرين فيها، لكننا أيضا سنخسر أشياء كثيرة في مقابل طرف آخر ليس لديه ما يخسره في ضوء الاضمحلال والانهيار. العرب والمملكة العربية السعودية والحلفاء والدول العربية معها أشقائها معها قادرين على أن يقولوا وجهة نظر منطقية، وبالتالي الملفات سوف تتداول. وأظن في نهاية الأمر أن ناتو الشرق الأوسط سيذهب يعني كأفكار، سيبقى أفكار وسيذهب في أفكار يعني في ظل الأزمات المتتالية التي يعني يعاني منها العالم وتعاني منها المنطقة. لايك وسبسكرايب إذا عجبكم المقطع، ونشوفكم بإذن الله تعالى على خير إن شاء الله.